والله خلق كل دابة من ماء، فمنهم من يمشي على بطنه، ومنهم من يمشي على رجلين، ومنهم من يمشي على 4، يخلق الله ما يشاء، إن الله على كل شيء قدير. فمنهم من يمشي على بطنه، كرم الله بني آدم فجعله يمشي على رجلين. لكن حينما ترى بعض البشر يتشبهون بالحيوانات والزواحف ويريدون أن يمشوا على بطونهم إلى قبور مجهولة من أجل أن يدعوهم من دون الله، فأين التكريم في هذا؟ سلام آقا که الان روبروتونه كرم الله بني آدم، ولكن الشيعة أبوا أن يكونوا من المكرمين، وأرادوا أن يشركوا بالله عند هذه القبور ويزحفوا على بطونهم كالزواحف إليها ليدعوها من دون الله تبارك وتعالى. شعائر حسينية أم وساوس شيطانية؟